عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد وحصري جدا. رسميا تونس إلى ثمن النهائي في المونديال، فرحة كبيرة خويا. توا هكا ريت هكا دور دور ونرجعوا لكلامي، كلامي هو في الاخر اللي قاعد يمشي خويا. قلت لكم راهو باش يترشح المنتخب خاطر سمعت في برشا من الناس باش من بعد يصفقوا للمدرب، وهايك قاعدة ماشية كلامي في الصحيح. هاو من الصفحة directe هاكا من GT Sport، شوفوا مع بعضنا هيك. رسميا تونس إلى ثمن نهائي مونديال الناشئين بعد نهاية مباراة المجموعات E و F و G و H. الحسابات وضحت نسور قرطاج ضمنوا التأهل كأحد أفضل أصحاب المراكز الثلاث، الترتيب النهائي لأفضل المراكز الثلاث. هايك هايك تونس 3، هايك 3 نقاط فارق plus 3. تونس عندها plus 3، المكسيك عندها 3 points وعندها إلا 2، إندونيسيا عندها 3 points وعندها إلا 5، وقطر عندها ما عندهاش فارق إلا 1. قطر عندها 3 points زادا وعندها إلا 1، وكوستاريكا عندها نقطة واحدة وفارق إلا 3. هاك حسابيا ورسميا تونس تتفوق على 4 منتخبات في جدول الترتيب وتبلغ الدور الثمن النهائي. بأي حال مهما كانت النتائج الجمهور دائما مساند بالطبع. والله خويا كل جمهور يعطيه الصحة خويا، الجمهور غاديكا فهمت، مشاو مع l'équipe nationale صاغر يشجعوا خويا، والله يعطيهم ألف صحة خويا. أنا فرحت كي شفتك l'ambiance هذيك فهمت في الجمهور وفهمت وفما وفي وقت لعب l'équipe nationale خاصة في ال partie الأولى وال partie الثانية، فما ليكيبات في البطولة تلعب، يعني فما ال Club تلعب، فما l'Espérance تلعب، فما برشا محبين فهمت، يعني ماك تعرف الجمهور مخلط يحبوا جمعيات، فما تلقى الجمهور فهمت يحبوا جمعيات أكثر من المنتخب فهمت. ولكن في البارتيات خاصة في ال partie متاع هذه الأخرانية متاع بلجيكا، وشفت تغزو الجمهور، هاي تصور متاع الجمهور، هاي تصور هذه l'équipe nationale. اغزو شوفوا هنا لوطا الجمهور، بسم الله ما شاء الله، ولا شيء قشعر البدن خويا. مبروك مرة أخرى للمنتخب الوطني التونسي، وإن شاء الله ديما في التقدم وواحد، وإن شاء الله يطلع كلامي هذاك هو، وفي الاخر باش يطلع هذاك هو كلامي صحيح. نستناو ارائكم وكومنتاراتكم، واشتركوا في القناه. هاكا انا نحاول نزرب ونجري من page ل page باش نحط لكم جديد خويا. ما تبخلوش علينا بك ال like وك ال commentaire وك l'abonné، ويرحم والديكم الناس الكل، ومرحبا بكم في قناتكم Sport Show 24. وميرسي والسلام عليكم ورحمه الله.